هذه هي. Vraiment حاجة مؤسفة بزاف صرات الكره الجزائريه، malgré tout le joueur ماشي جزائري mais بصح وليد فاميليا وكان ديما يفرح انصار تاع شبيبة القبائل. Bon، انا هذا اللي تير عليه sûrement ما يكونش في الوعي تاعو، parce que c'est pas normal joueur يماركي buteur تاع championnat، هو اللي ماركا déjà، ماركا في وهران وزاد ماركا في هذا الماتش تاع normalement شغل تخسر في ستادك ماشي عيب. بريزيل خسرت في ستادها 7 وخرجوا normal، صفقوا عليهم. يعني vraiment حاجة مؤسفه، وحنا كنا مقبلين باش نحطوا dossier باش نديروا Coupe d'Afrique تاع 2017، صارت هذه الحاجة سما حتى تقلل الحظوظ تاع الجزائر باش Coupe d'Afrique. الناس دوكا كي تشوف هناك شغل ما نعرف.